الخير الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا نطيبو القرنينة. دوك نحكمو القرنينة تغسليها مليح مليح، نديروها تغلي واحد 10 دقائق ونولي لكم. دوك كي ندير الدجاج في طوجنة، نديرو شوية تاع الزيت، بسم الله. دوك نديرو فلفل الكحل. لا. وندير شوية زنجبيل. كبيرة. شوية قرفة. ندير شوية كركم وندير شوية فلفل دريس. دوك نخلطها مليح، نديرها تتقلى ونمرقها ونخليها تطيب. وندير الصول ونديرها تتقلى مليح ونمرقها. هذيك بعد ما خلطتها مليح، ندير واحد كويس تاع الماء ونخليها تتقلى مليح وما نمرقها. كي تقلى لي الدجاج مليح، نحكم نمرقو، بسم الله. هكذايا نستناها تغلي مليح ونديرلها البطاطا ونديرلها القرنينه. لازم تغلي مليح الدجاج. كما طيب تغلي مليح، دوك القرنينه تاعي هنا تغلي، ما بيت يتنحلها برك هذيك الريحة تاع الاخر. كي تغلي الدجاج، ندير بطاطا وندير القرنينه. ما بيت تغلات، ندير البطاطا، بسم الله، هكذايا. اذا كان عندك الحمص ديري الحمص، انا هنا ما يبغوش الحمص ما درتوش. دقيقة نقب. ودوك نزيدو نديرو القرنينه تاعنا، بسم الله. هكذا، ودوك نغطوها ونخلوها تطيب حتى تشرب. نديرو شوية تاع الحميص حار، نحكم الفلفل تاعنا الحار نقطعوه ونديرو شوية زيت. انا ندير خضر في خضر ونديرو فوق النار على نار قليل يذبل. كي يذبل نولي ليكم. كي يذبل الفلفل مليح، نديرو الطوماطيش، بسم الله. نديرو الطوماطيش هكذايا ونخلطها وندير لها الملح، ما ندير لها والو les épices، غير الماء، غير الزيت والملح، هذا ما كان. زيد درنا له في اللغة ونخلوها تطيب على نار قليله تتجمر. ما بين طيب طوماطيش نزيد الفلفل مليح ونوريكم هذه حارة. وهنا القرنينه تاعنا راهي طيب، شوفوا الله يبارك، الفوار ما خلاهاش. شوفوا شوفوا، خليها طيب عقلها تتجمر وما نوريكم. وهنا خليها طيب هكايا. اللي يحبوا الحار يديروا هكذايا. خلوها طيب على نار قليله وخلوها. الطبق تاعي تاع القرنينه، شوفوا كي جاو الحباب، جات الماكلة تشهي. شوفوا شوفوا كيف جات. هذه هي القرنينه تاعي، تجي بنينه، تجي ما شاء الله. شوفوا، وهذه هي الحميص، شفتوا حارة، فلفله حارة. وهذه هي الشلاضه تاعي الزيتون تاع البلاد تاع الدار مرقد. الله الله، شوفوا الحباب، جات الماكلة تشهي، جات شهيتكم في الجنة. هذه هي طريقتي كيش طيبوا القرنينه، طريقة يما. ثاني كي يديرها في الطعام، ثاني كي تجيب لينا في الطعام تجي ما شاء الله، تجي حلوة، هي حلوة. تشوفوا هذه هي ماكلتي.